التحرك الأوروبي الذي بدأه نائب الرئيس السوري عبد الحليم خدام ووزير الخارجية فاروق الشرع انطلق اليوم من باريس، حيث اجتمعا إلى الرئيس الفرنسي شيراك في قصر الإليزيه. ويأتي هذا التحرك تكملة للاتصالات التي تشهدها العاصمة الفرنسية منذ مدة دفعا لعملية السلام، خصوصا وأن الدوائر الرسمية الفرنسية لم تخفي استياءها الواضح من استمرار إسرائيل في سياسة الاستيطان. وستواكب فرنسا كل هذه التطورات عبر إيفاد وزير خارجيتها دوشاريت إلى المنطقة مطلع الشهر المقبل. وخلال المحادثات في قصر الإليزيه سلم خدام رسالة من الرئيس الأسد إلى الرئيس الفرنسي، وتؤكد هذه الرسالة على التزام سوريا بعملية سلام. وهذا ما أوضحه نائب الرئيس السوري إثر خروجه من القصر الرئاسي، مشيرا إلى أن فرنسا وسوريا تريدان تنشيط المسارين السوري واللبناني، لكن إسرائيل لا تريد. وأصر خدام على وجوب استئناف المفاوضات من حيث توقفت، واعتبر أن العودة إلى مفاوضات جديدة يعني عدم التوصل إلى سلام، وقال: نحن نريد استئناف المفاوضات من حيث توقفت، والحكومة الإسرائيلية تريد مفاوضات جديدة. مفاوضات جديدة لن تكون إذا كانت حكومة إسرائيل تريد فعلا السلام وليس هناك ما يشير إلى ذلك. عليها الالتزام بما التزمت به الحكومة الإسرائيلية السابقة والعودة إلى المفاوضات من حيث توقفت، لأن العودة لمفاوضات جديدة هذا يعني أن لا سلام قبل عشرات السنين. ثم عقد المسؤولان السوريان بعد ظهر اليوم جولة جديدة من المحادثات في وزارة الخارجية الفرنسية مع وزير الخارجية إيرفي دوشاريت. وهكذا فإن الهدف من المحادثات الفرنسية السورية في قصر الإليزيه اليوم هو محاولة إيجاد مخرج لدفع المفاوضات المتعثرة مع إسرائيل، لا سيما على مساريها السوري واللبناني، خصوصا وأن باريس أكدت أكثر من مرة أنها مستعدة للعب دور أساسي في عملية السلام. ميشيل الكيك، الجزيرة، باريس.